كيف العادة جبت لكم موديل زوين نخدمو لكم اليوم. نوريكم الطريقة ديال الفصالة والخياطة ديالو وكيفاش تحطو عليه هاد الوريدات. كما كتشوفو الثوب عندي موج مبرة موجة كتعطي المواج ديالها مع الضو، حطيت عليها وريدات في الكري. اول حاجة كناخدو الثوب ديالنا كنطويوه على جوج ومن بعد كنطويوه على 4. كناخدو القياس ديالنا ديال الكتف. انا جيت ديريكت نقطع بالمقص حتى ديجا وريتكم كيفاش تفصلوا الطريقه ديال هاد القندوره او القفطان ديال الدار، نفس الفصاله ديال القفطان ديال الدار مع القندوره. كناخد الدوره ديالي ديال العنق من الجهه الخلفيه كنقطعها، كنديرو 8 على 3 سنتيم نزول 3 و8 في الطول ديالي ديال العنق. كنجي هنا كنزل بجوج سنتيم نزول ديال الكتف، كنلاقيها مع اعلى نقطة عندي في الكول. كما كتشوفوا راه جات بحال واحد المثلث حيدته من ديك الجهه الفوقانيه. كناخد القياس ديالي ديال النزول ديال الكتف عندي 24. كنتراسيها. هاد الخط اللي تراسيت هو الخط ديالي ديال الصدر ديال القندوره. كناخد القياس ديال الصدر وكنزيد سنتيم ديال الخياطه ديالي. كيف ما كتلاحظوا انا ديجا وريتكم القياس كيفاش كناخدوه بالمترو. كناخدو القياس ديالنا وكنقسموه على 4. حنا كنخدم عا بالربع ديالي، كنزل ب17 سنتيم باش ندير الخط ديالي ديال الحزام. كناخد لعبارة الحزام كنزيد ديما سنتيم ديالي ديال الخياطة. غادي نجي نقطع لكم الدورة ديالي ديال التركيز هذا ديال الابط او التركيز، وغنزل على الخط ديال الصدر الحزام. غنحيد الثوب ديالي باش يبان لكم الشكل. كيف ما كتلاحظوا درنا الدورة ديال التركيز وهبطنا للحزام. دابا غنجيو غنخدمو الدورة ديال الحوض. ترسيت لكم خط الحزام باش يبان لكم الفرق ما بين الصدر والحزام والحوض. كننزلو ب20 سنتيم كنديرو الخط ديالنا ديال الحوض. ديما كناخدو الربع ديالنا وكنزيدو سنتيم في الخياطة نلاقيوها مع الخط ديال الحزام. انا نقطعها باش يبان لكم عاوتاني الخط ديالي ديال الحوض. نحيد الثوب كيف العاده. كما كتلاحظوا غنزل بهذا الخط من الحوض حتى لتحت ديالي ديال القندوره. غنلاقي النقطه ديال الحوض مع النقطه اللي بغيت ندير في الدوره ديال التحت. غادي ننزل نيشان حتى النقطه اللي لقيت ديالي ديال التحت. انا درت في الدوره ديال التحت 40 غير ربع البنات 40. يعني الا بغينا الدوره كامله طلقنا القندوره عبرنا الدوره كامله غنلقاو فيها 260 حيت النص كيعطينا 80 النص الاخر 80. غادي نجي هنايا لتحت ديالي ديال القندوره نجي في الوسط كما كتلاحظوا وغادي نبقى نخرج مايله بشويه بشويه حتى نخرج بجوج سنتيم في الجنب. علاش كراطيت 2 سنتيم من الجناب؟ باش ما تجينيش القندوره نازله من الجناب مدليه، يجي الوسط الامام والخلف طالع والجناب مدليين. كتجي دابا كيف ما كتشوفوا هذا الخلف ديالنا غنحيدو بقى الامام حيت فصلتهم بجوج في نفس الوقت. الثوب طويتو على 4. كنجي بالنسبه للعنق ديالي كناخد 20 سنتيم على قمه عندي في الكتف. كننزل 20 سنتيم كنصايب العنق ديالي كنفتح فتحه ديال العنق. انا درت الكول في كما كتلاحظوا. من بعد ما كنفصل الكول ديالي كنجي للدوره ديال التركيز الحرده ديال الابط. كندخل بسنتيم من الجهه الاماميه ديالي باش ما تجينيش واحد التبويطه ولا تخنشيشه كتجي خارجه في الكتف من الجهه الاماميه. كنقراطي الثوب قبل ما نخدمها
قبل ما نخدم القندورة ديالي باش ما يجيش داك الديفو من بعد ما تلبسو الكليانة. كيف كتلاحظوا سنتيم باش تخلج، كيف ما كتلاحظوا حنا خدمنا الكول ديالي كول في الدورة ديال التركيز. الطول ديالي كنجي كناخد طروفة التوب اللي كيشيطو ليا من بعد الفصالة، كيشيطو طروفة صغار، هادوك الطروفة هما اللي كنخدمو منهم تبطينة ديال الكول ديالي الجهة الأمامية والجهة الخلفية. كناخد الجهة الأمامية في كول في وكنحطوه على التوب يكون متصل من الأمام، التوب يكون مطوي ما مقطعش من الجهة الأمامية، مقطع من جهة الكتاف. وكنقطع الكتف ديالي، كنقطع ديك الزيادة ديال الكتف وكنقطع الزيادة اللي خارجة من الكول في. كنمشي نيشان مع التوب ديالي كنقطع على نفس القياس اللي عندي في الجهة الأمامية، كنحيدو وكنجي هنا في المسافة كنخلي 6 سنتيم وكنبقى نازلة بالدورة ديالي على 6 سنتيم. كنجي حتى للجهة الوسط ديال الأمام كنزيد 2 سنتيم كندير 8. كيف كتلاحظوا دابا غنفصل الجهة الخلفية نفس الطريقة. الجهة الخلفية من الوسط تجي نازلة ب10 سنتيم، خاصها تكون طويلة شوية. كناخد التوب ديالي اللي فصلت على الجهة الخلفية كنفصل عليه نفس الطريقة اللي درت الجهة الأمامية. كنقطع الكتف ديالي كما كتشوفوا، كنخلي 6 سنتيم نفس القياس اللي خليت في الجهة الأمامية، وكنبدا نقطع بالنسبة للوسط كنخلي 10 سنتيم وكنبقى نقطع حتى نحصل على الشكل ديالي. من بعد ما قطعنا غادي نجي نقطع الكمام. كناخد التوب ديالي كنقطعو مستقيم من الجهة البواني، وكناخد الكم ديالي كنزيد عليه سنتيم في الخياطة في التركيز الحردة ديال الابط، كنزيد 2 سنتيم في التنية اللي غادي نتني في البواني، وكنقطع الدورة ديالي ديال الحردة ديال الابط. كناخد التركيز ديالي ديال القندورة كنحطو على الدورة ديال حردة الابط كما كتشوفوا، وكناخد من جهة البواني بغيت نديرو ذروة ما بغيتوش واسع وما يجيش مغير ذروة، وكنقطع الكم ديالي. كنجي بالنسبة للجهة الأمامية كندخل 1 سنتيم كما كتشوفوا الكمام بجوج د الجهة الأمامية، كندخل بسنتيم وكنقطع هاد الطرف ديال سنتيم باش نعاون الجهة الأمامية ما تجينيش واسعة من جهة الحردة ديال الأب. نفس الطريقة اللي درت في الدورة ديال التركيز غنديرها في الحردة ديال الأب ديالي. غنطراسي الجهة الأمامية بالكري ديالي باش ما نتلفش ملي نبغي نمونطيهم. كيف ما كتلاحظوا الكمام ديالي بجوج اليسار اليمين. دابا نجيو طريقة المونتاج ديالو. بالنسبة لهاد التوب الاستيك كيتخدم غير بماكينة السورجي، مكيتخدمش بيكوز. السورجي وبروكو فروز باش تيتخدم. انا السورجي غتجيكم شويه صعيبه وكاين اللي ما عندوش متيتوفرش عليها، داكشي علاش قلت من الاحسن نمونطي لكم غير البيكوز. كنديرو ديما لاغيطمون ديالنا في البدايه وفي النهايه ديال الخياطه باش الخياطه ما تحلش لينا. كما كتشوفوا انا خيطت الكتاف ديالي بجوج. من بعد ما كنخيطهم كناخد التبطينه اللي فصلت، التبطينه ديالي كنلاقي الكتاف ديالها بجوج، كنلاقي اليمين مع اليمين، كندير لاغيطمون الاولى كنمشي بالخياطه ديالي كندير لاغيطمون من بعد. ديما لاغيطمون نوصيكم عليها باش الخيط ما يتحلش ليكم من بعد. كنجي عاوتاني كندير خياطه الجهه المعاكسه.
من بعد ما كنخيطهم بجوج كنفيني الخيوطه اللي عندي زايدين وكنرجع للقندوره ديالي كما كتشوفوا الكول في والكول من الحردة ديال حردة الكول من اللور. كتشوفوا التوب مبرم ملس بزاف كيبقى ينزل كيطيح كيجي خفيف ونازل. كنحط التبطينه ديالي على الكول كتلاحظوا انا غنبدا لكم من الجهه اللي فيها الزاويه في الوسط ديال الكول من الامام. كنحطوا الصباط ديالنا كنخدموا على نص سنتيم كنبقاو غادي نمونطيو القندوره مع التبطينه ديال الكول غادي نخدموا على نص سنتيم. ضروري خصنا نلاقيو الكتف مع الكتف ديال القندوره مع الكتف ديال التبطينه تبقاو غاديين وندورو حتى تنكمل الدوره ديالنا كنخدموا على نص سنتيم ما كنزيدو وما كنقصو نص سنتيم باش من بعد نقلبو التبطينه ديالنا تجينا ساهله في الخياطه. الا زدتي على نص سنتيم راه كتعذبك في الخياطه كتبقى تلوالك. المهم نص سنتيم ما تفوتوهاش في الخياطه. ما كتلاحظوا الكتف مع الكتف تنبقى نخيط على نص سنتيم حتى تنكمل الدوره ديالي كامله. كما كتلاحظوا التوبر ما جانيش ملوي جاتني الورقه على الورقه كما كتشوفوا راه غادي نيشان غادي مقاد عندي التوب. لاغيطمون ضروري ضروري ضروري. كناخد المقص ديالي وكنقطع حتى تنقرب للخياطه وكنحبس ما كنوصلش للخياطه باش ما نقطعهاش وتسرب ليا. بالطريقه هذه كنقطع على كل ربع سنتيم. انا بغيت على النص كنقطع على ربع سنتيم وكنقطع كنخلي 6 سنتيم 5 وندير تقطيعه 6 سنتيم 5 وندير تقطيعه حتى تندور ندور الكول ديالي كامل باش ملي كنقلبو ونبغي نخيطو كاين ساهل في الدوره. الا ما قطعتوش هذيك الخياطه كتبقى مزيراه من الداخل ملي كنقلبو كيجينا ساهل. دابا غنقلب التبطيره ديالي من الداخل كما كتشوفوا الخياطه في الوسط جات في الوسط جاتني الخياطه كنقلب وكنحط القندوره ديالي تحت الصباط وكناخد سنتيم تنحطها تحت الصباط ديال الماكينه كناخد على نص سنتيم الخياطه. علاش تنخيط من الفوق علاش قلبت البطينه ديالي وعاودت خيطتها المره الاولى على نص سنتيم وقلبتها وخيطتها عاوتاني على نص سنتيم باش تشد ليا بلاصتها والقندوره نتلبسها مولاتها داك التبطينه ما تبقاش تخرج ليها على برا تبقى ديما من داخل التبطينه ما تخرجش بلاصتها وتبقى لداخل. هاد نص سنتيم خياطه غير كيحكمها باش ما تبقاش تلعب. كما كتلاحظوا وصلت عاوتاني للزاويه ديالي النقطه في كان الصباط نقلب الجوب عاوتاني نمشي على نص سنتيم حتى تنكمل الدوره ديالي كامله ديال العنق. ديما الكتف خصو يجي مع الكتف. كما كتلاحظوا كنتني التوب نيشان ما كنخليش التبطينه تطلع ولا التوب ديال القندوره يطلع خصنا نمشيو في خط واحد وحده مدرجه الاخرى ما تبانش التبطينه ما خصهاش تبان ليا من برا خصها تبقى ديما داخل. من بعد ملي كنسالي الخياطه ديال الكولفي ديالي كيف ما كتشوفوا انا حصلت على الكول الخياطه اللي خيطت على نص سنتيم هي راه باينه لكم. المهم هذا هو الكول ديالي راه واضح والتبطينه راه باينه حتى هي كما كتشوفوا راه واضح وباين. من بعد ما خيطتو ها هو الكول كيجاني مونطيت البياسه مونطيت لها الكمام من التركيز مونطيت لها الجناب درت لها لوغلي بالنسبه للكمام والطول. من بعد ما ساليتها
حطيت عليها هاد الوريدات اللي ديجا وريتكم، خديتهم من لاغجونطي، حيت لاغجونطي كيجي مع الكحلة المبرة بزاف، حيت موجة بلاغجونطي المبرة. وحطيتهم في 3 الاشكال، مره درتهم في 3 في نص الطوق هابطين، جوجات في الكميمات، مره درتهم دايرين بالكول 3 بالكول، مره اخرى درت وحده في الوسط ديال كول في وجوجات بحال الكراد كيف ما كتشوفوا. المهم شكلت ليكم، كنتمنى يعجبكم الموديل بالصحه والراحه.